السلام عليكم. اهلا بكم معايا في قناه امل كيتشن. النهارده انا هعمل معاكم فطار على طريقه الكيتو، وكمان ينفع لكراتاي. انا اخدت الفطار مع بولت بروف، وهحط لكم السعرات بتاع الوجبه والقيم الغذائيه في نهايه الفيديو. تابعوا معايا الفيديو وشوفوا الطريقه، اتمنى تعجبكم ان شاء الله. اول حاجه هوزن المقادير اللي انا بستخدمها. لو هوزن في بوله لازم اوزن البوله الاول، بقفل وافتح تاني، بيتصفر بالطريقه دي. هحط بقى اللحمه المفرومه، انا عايزه 100 جرام بس. مية جرام. دلوقتي هوزن الزبده، بستخدم معلقه هي 15 جرام. انا مقطعه كده مكعبات كلها ووزناها، وبحطها في علبه، بطلعها وقت الاستخدام بتكون جاهزه وموزونه. الحاجات دي بتسهل عليا كتير، عشان اول ما اصحى ما اقفش اقطع الزبده واوزن وكده. بحطها في علبه في الفريزر، بتقعد معايا طول الشهر وبتبقى موزونه كده وجاهزه. واستخدمت معلقه كمان من الزبده في القهوه البولت بروف وشربتها اول ما صحيت. النهارده عملت قهوه تركي بالزبده، استخدمت معلقه، عشان كده انا هحسب في الوجبه معلقتين من الزبده. معايا 3 بيض وال100 جرام لحمه، عشان واحنا بنحسبهم على برنامج فات سيكريت نعرف نوزن المقادير ازاي ونحسبها ازاي، عشان كده وريتكم الخطوه بتاعه الميزان. هنروح بقى على البوتاجاز ونجهز الفطار. ولعت على الطاسه وهحط كده الزبده. دايما وانا بستخدم الزبده النار تكون هاديه، عشان الزبده ما تتحرقش. اول الزبده ما تسخن هحط معلقه صغيره كده من البصل. ده البصل اللي انا مجهزاه، بحط منه معلقه صغيره. المعلقه الصغيره بحسبها على البرنامج معلقه كبيره. بعد ما تسخن كده هضيف اللحمه. بعد ما اضيف اللحمه بعلي النار شويه. لو استوت ونزلت ميتها هتخس وهتبقى طعمها مسلوقه. هشوح فيها كده لمده 10 دقايق على نار متوسطه. اللحمه جاهزه، هضيف عليها البيض. نص معلقه صغيره من الملح، رشه فلفل، وهقلب. خلاص كده انا مش عايزه البيض يستوي اكتر من كده. انا جهزت الطبق كده، حاطه فيه جرجير ونص حبه خيار وخس. دي تقريبا نص واحده من الخس صغيره. احط البيض بقى بالطريقه دي.
هاخد كمان معايا نص حبة كده من الطماطم. وده شكل الطبق كده اللي انا هفطر بيه. دي وجبة الفطار النهاردة مع البيض بروف. هحط لكم السعرات في نهاية الفيديو والقيم الغذائية. اللي مش حابب ياخد البيض بروف وممكن بقى يشيل اللي هي معلقة الزبدة ومعلقتين القهوة اللي انا ضايفاهم. القيم الغذائية للوجبة كلها مع البيض بروف في نهاية الفيديو. اتمنى الطريقة تكون عجبتكم. لو عجبتكم ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب على القناة لو اول مرة تزوروا.